واضح. نحينا الريكوردينغ نبداو تو دخلوش الكل نبدا ولا نستناو شوية تعرفوا صحابكم. On commence. مدام استنى شوية ومازالوا جايين. نستناو شوية. أي دريج أوكي. باهي. هاكا حطيت لكم على التيمز حطيت لكم البارتي الأولانية وحطيت لكم تي بي عملت هكا ريكاب للتي بي اللي عملناه. دونك تلقاو لي دو فيشي البارتي الأولانية والبارتي والتي بي نيميرو 1 بلي تي بي باغ كانزين ما اي تي بي والتي دي زوز باغ كانزين. التي دي نعرف باغ كانزين قريت تي دي اما تي بي مازلت هذا تي بي باغ كانزين معناها ما يقعدلناش برشا دي سيونس. للتي بي معناها نعطيكم ان بروجي نبداو شويه ومن بعد نعطيكم ان بروجي افير في تي بي. الو وينكم؟ مدام خلينا نتقدموا شوية في الكور ونشوفوا خاطر ديجا عندنا دي بروجي في دي ماتيير اخرين دونك اي نقدموا شويه ما قلت توا انا. وي مدام بلي وين حطيتهم لي فيشي نتاع الكور والدي بي خاطر ما لقيتهمش انا تو جيت نشوف. حبطهم على الجروب على التيمز هبطهم في واحد اخر تيم واحد اخر هذاك هو هبطوا في التي بي وين حاجتهم مزوز في التي بي مفيد حطيتها في الجروب تاعكم في التيم هذاك هو استنى دونك كملوا البارتي الأولانية اللي هي بليدة شوية ما مش بليدة معناها تقلق نعرف لي ديتيديون يفدوا منها. دونك قدامكم الكورة. وي مدام سي بون. دونك لا ديرنيير فوا حكينا شوية على لي توبولوجي كان تتفكروا هكا ولا on a défini un réseau les topologies الموجودين وقفوني كان فتحت توبولوجي en bleu l'anneau l'étoile l'hybride arbre maillet هذوما الكل شفناهم. دونك هذا نخليوها شوية البارتي هذايا باش نعديو on va la zapper pour le moment. شفنا le fonctionnement d'un réseau باش خلطنا كيفاش la transmission خلطنا les niveaux اللي قلنا niveau application niveau des messages les paquets transmission des bits et après هل définition هذايا خلطنا اللي ce modèle هذايا a été normalisé comme étant le modèle OSI. هذا كل شفناه. donc le modèle OSI خلطنا هذا كل عملناه non voilà donc وصلنا l'architecture اللي هي suivant le modèle OSI اللي هو l'abréviation Open System Interconnection. قلنا الموديل هذا الموديل OSI c'est un modèle en couche. ما شفنا نحن الميساج كي بعثته الداتا اللي بعثتها كيفاش تقسمت الميساج من بعد كيفاش الميساج هذاك اون باكي وبعد كيفاش تخام بعد ولاو دي بيت بعد ولاو دي سينيو تو سا سي un modèle en couche. donc انت علاش عملنا ce modèle en couche باش comme ingénieur انت نهار اخر ظاهرة c'est modulaire كيما نتوما وقت programmation les programmations entre des fonctions des modules حاضرين تمشي directement للموديول اللي حاجتك بيه تعمل modification اللي حاجتك بيها et ça marche t'as pas à معناها تشوف le modèle الكل programme الكل juste fonction اللي حاجتك بيهم انت. donc une couche هي finalement c'est un ensemble de fonctions حاضرين اللي هما définit les couches هذوما les protocoles اللي حاجتي بيهم.
Donc, une classification, c'est une classification en 7 couches. Le modèle OSI, le modèle OSI, c'est une norme. تقعد théorique. ما نستعملوهاش. Comme d'autres modèles qui sont commercialisés, qui sont le modèle TCP/IP. Donc, les principes de base de la décomposition à la décomposition en couches, on doit suivre des règles. Une couche, لازم تكون معناها abstraite ما عندها حتى دخل. معناها كي تبدلها ça ne touche pas les autres couches. كل couche a une fonction bien définie. Et ces fonctions هذوما قلنا نحن هما ils reflètent les protocoles, les fonctionnements par les protocoles. OK? Donc, le nombre de couches doit être important plus ou moins pour définir les différentes fonctions وما لازمش يكون صغير برشا pour ne pas avoir un problème de maîtrise ou de mise à jour de ces couches-là. كيف برشا le nombre de couches il est important, on a un problème de temps. كل معناه كي نقول ان une couche c'est du temps. Une couche, comme une fonction قاعدة تعمل في les couches avec. كل ما أنا نزيد couche, كل ما أنا نزيد un traitement avec c'est équivalent le temps. Donc, une couche que نعملو هكا finalement معناها récap une couche c'est un ensemble de fonctions. Donc, تستعمل les fonctions بتاع الكوش الانبوت بتاعها الكوش اللي هي تحتها وتعطي سيرفيس اللي الكوش اللي هي فوقها. OK? تبعوا فيا؟ Donc, le protocole d'une couche 1, c'est ce qu'on a un protocole, c'est un ensemble de règles معروفين نستعملوهم pour que la couche هذيك elle fournit un service للي couche اللي فوقها. Un service, c'est un ensemble de fonctionnalités باش يعطيه للكوش اللي N+1. Donc, on parle de protocole, qui est un ensemble de règles, où les règles comme s'enregistrent sous forme de services, les couches et les pistachers. Donc, juste une schématisation terre. 3 couches, on a la couche N-1, la couche N et la couche N+1. Les entités, c'est pour fournir un service. Les couches, on parle de l'horizontal, on parle de protocole. Le protocole, c'est ce qui fait service les couches supérieures. Donc, le modèle normalisé, le modèle OSI, c'est la norme de l'ISO, International Standard Organization, qui assure une compatibilité entre des entités hétérogènes. Alors, les réseaux hybrides, comme un réseau Wi-Fi, comme un réseau filaire, comme un Ethernet, comme un WiMAX, il y en a plusieurs. Donc, les entités colonnes, les réseaux colonnes qui vont être connectés sont des réseaux hétérogènes. Moi, je kiffe. Donc, finalement, qu'on a un schéma hier. Bon, qu'on a voilà. Et je trouve le modèle aussi entre deux entités. Supposons Heather. Oui. Donc, le modèle aussi. Les faits, sauf notre suite du modèle, on a 7 couches. Nous, on a les 7 couches. Et lui, on a la couche, application. La couche présentation, la couche session, le transport, le réseau, la liaison de données et la couche physique. Donc, il y a le modèle OSI. Il y a 7 couches. N'importe quelle machine, il y a 7 couches. Je vois deux entités. Supposons qu'elles vont être connectées entre eux. Mais bien être, l'équipement d'interconnexion, اللي هما قلنا switch
هكا ولا الهاب والسويتش والروتور. امبارح شفنا quelques équipements في التي بي. اما جروب شفنا دخلنا وقت عملنا السيميلاسيون نعرفش لي دو جروب في بالي الجروب الثاني كهو. شفنا اني في الهاب ما يستعمل كان une seule couche. قلنا الهاب c'est un équipement de la couche physique خاطر ما يعمل حتى شيء. بعد مشينا شفنا السويتش نلقى في السويتش qu'il travaille sur les deux couches على خاطر au niveau du switch il a à faire avec l'adresse MAC اللي هي موجودة في الكوش 2. معايا؟ Oui, madame. باهي. donc هنايا نلقاو les unités de données échangées. Juste le jargon اللي نستعملو. donc pour la couche physique on parle de transmission des bits. Pour la couche liaison de données on parle de LPDU. البارح رينا الPDU l'enveloppe اللي نبعثوها اللي هي protocol data unit اللي ريناها البارح. protocol data unit البارح بعثنا le paquet. donc au niveau de la couche 2 نسميوها tram. Au niveau de la couche 3 le paquet. بعد le message. بعد عندنا session PDU, presentation PDU, application PDU. donc هذوما les différents unités de données de chaque couche. donc bit, tram, paquet, message. بعد نلقاو les données qu'on a. donc le modèle va décrire comment une couche doit réaliser les règles اللي عندها كيفاش elle va échanger les données ما بين les couches adjacentes اللي معاها اللي مقابله. ديما فما لو بروتوكول فما نيغوسياسيون نتفاهموا كيما المره اللي فاتت قلت الكوش فيزيك ويستعمل هذا ميلاد هذا ما نحطلوش يستعمل نوت ريتيرن تو زيرو. يلزمهم كيف سينون لافورماسيون باش تكون غلطه. لازمنا نتفاهموا من الاول على بروتوكول. اوكي دونك هنايا كي نشوفوا كيفاش لا ترانسميسيون تصير entre deux extrémités. دونك هنايا شوفوا en vertical كي باش نبعث l'application معناتها باش نعمل HTTP il va être présenté. نهبط حتى كي نبعث un request tout au long de فما ايكو فما شكون حل الميكرو. donc un request une demande تمشي على les 7 couches. بعد elle va être reçue par l'entité الأخرى ولا هي destination pour recevoir les données qui ont été envoyées. donc généralement فما request وفما réponse l'acquittement et parfois ما عندناش acquittement نبعث selon le protocole de transmission. ok donc هالفينومين هذا ايش نسميوه c'est l'encapsulation. comment on encapsule les données بتاعي. donc le message باش نبعثه au niveau de la couche application باش نزيد les données اللي عندي. donc انا هذوما اللي نزيدهم هذا c'est les protocoles انا اللي باش نحط. انا باش نستعمل JPEG باش نستعمل شنو الدوني بتاعي باش نحط j'encapsule pour dire le type مثلا تاع البروتوكول هذيك. بعد كيف في سيسيون باش نحط لي نيميرو دو بور. بعد نهبط للترانسبور pour dire c'est quoi le type de transport. بعد je fragmente selon des paquets وفي كل paquet je vais ajouter في الكوش réseau باش نزيد les adresses. كي نقول انا كوش réseau وقت نحكي على adresse IP الفوق لهنا les couches hautes هذوما ce qu'on appelle هما ديما مقسمين هذوما les couches hautes ونهبط من الترانسبور نهبط les couches basses. les couches hautes ما يعرفوا حتى شيء على الدوني اللي عندي وين ماشيه ولا وين جايه. تحضر الدوني كهو لا بريزونطاسيون دي دوني بتاعي. au niveau des couches basses يبدا يحضر في الداتا بتاعو باش يحط l'adresse IP باش يحط correction d'erreur باش يحضر
données بتاعو pour avoir une communication fiable ومن بعد يبعث en tant que هكا هذا la couche physique des bits تخرج من هنا on aura émission d'un signal حتى يخلط للديستيناسيون. Jusque là c'est bon. Madame. Oui. الكوشات توفى في السيسيون. هما 7 ست كوش. كي ناخذ نقسموهم لا ترانسبور هذيك لا كوش ترانسبور نسميوها لو بغا معناها ما بين اللوجيك والفيزيك. فهمت في الوسط هي جايه. دونك لي كوش اوت هذوكم اللي هما السيسيون والبريزونطاسيون والابليكاسيون. ترانسبور في الوسط وبعد الاخرين نسميهم لي كوش بس اللي هما الكوش 3 و 2 و 1. هي جماعه نحنا مثلا جماعه الجيني لوجيسيال يتلهوا باللي كوش اوت تو سكي بروتوكول الفوق يخدموا على الفوقانيين. جماعه الريزو نتلهوا بالكوش 3 شويه 2. جماعه التليكوم بالكوش ثانيين الكوش 2 والكوش فيزيك كي سينيال تريتمون دو سينيال اي تو سا سي لي تليكوم. راكم مقسمين دونك كوش اوت ترانسبور في الوسط الفوق لي كوش اوت واللوطا لي كوش بس. باش نشوفو توا لي سيت كوش دو موديل اوزي شنو هما لي سيت كوش اون فا فير هكا فلاش على كل كوش. دونك لا كوش فيزيك تعرفوش هنايا معايا ولا رجعتوا رقدتوا ولا خرجتوا ولا فين؟ معاك مدام معاك. نو مدام نتفقوا فيه. هاي بي دونك هنايا بور لا كوش فيزيك نحكي ناخذوا كل كوش ونشوفوا نعطيو كيفاش عليها. دونك لا كوش شاك كوش اون با بوار شنو لو سيرفيس اللي تعطوه لنا. دونك لا كوش فيزيك شنو تقول لنا كاين لو سيبور فيزيك معناها شنو هي selon le support physique اللي connecté هي باش تعطينا سيرفيس كيفاش تعمل الكوداج كيفاش تبعث لي دوني. دونك la couche physique c'est de fournir les moyens mécaniques, optiques, électroniques باش تعمل transmission des bits بتاعها. فهمت؟ دونك هذيك هي خدمتها. Donc l'objectif de cette couche-là, c'est assurer les transmissions des bits entre les entités physiques. اللي نسميوهم l'équipement terminal de traitement de données ou l'équipe terminale de circuit de données. L'unité d'échange, c'est le bit. Donc, le service, c'est de fournir un moyen pour l'activation et le maintien d'une connexion physique. Mais j'ai donné les bits et elle va choisir le codage de bits, les tensions, les fréquences, ou le signal de données. Donc, تمشي من واحد لواحد من l'équipement اللي بعد تبعث le signal. اوكي لا كوش اللي بعد تو نحنا راه باش نبداو في الكوش لا ترانسميسيون دو دوني تبدا من الكوش 7 وهي هابطه في الانفوا. ومن بعد العكس تو نحنا on va voir le modèle aussi à partir de la couche l'autre la couche physique. تو la couche liaison de données la couche liaison de données c'est la couche numéro 2. La couche avec les liaisons de données, elle va assurer la transmission d'informations entre deux systèmes adjacents. Elle détecte et corrige. C'est la couche qui va assurer la sécurité, mais elle détecte et corrige l'information. Au niveau de cette couche, qui fait le couche avec, comment elle va faire pour avoir des données non erronées. Donc, il y a des mécanismes de détection et de correction d'erreurs au niveau de cette couche-là. OK? Donc, une unité d'échange, c'est la TRA. Donc, bit, bad TRA. OK? Donc, les données, le contrôle d'erreur à CRC, d'autres types de détection d'erreur. Donc, on étudie chaque couche. Donc, on a juste les services qu'offre chaque couche. La couche réseau, la couche réseau, le chemin que va emprunter chaque paquet. Elle va définir les paquets,
et je te donne le paquet, comment il va être acheminé. Donc, la couche, je trouve que c'est le pilier, c'est cette couche qui va acheminer le trafic, le chemin, من source à les destinations à travers les protocoles de routage. Donc, je te le paquet, tu ouvres le source, la destination, ou tu fais next hop, puis le chemin à travers des protocoles de routage. فما برشا بالريب مثلا. Donc فما plusieurs protocoles de routage qui vont être utilisés pour acheminer les données بتاعي. La couche transport. Donc la couche transport تقول لنا فين هاد الديستيناتير هذايا هي elle va acheminer الاخرى باش تعطيني وين معناها comment détecter ولا comment trouver le destinataire suivant quel chemin وهذه elle va le transporter. Cette couche là هي تخدم شفت في les couches لوطانيين تخدم debout معناها من entité للadjacent بحذاها معناها النو والنو next اللي بجنبه. هذايا في الكوش ترانسبور باش نتفاهموا elle va sur la transmission de bout en bout باش تهز l'information من source اللي بعث l'autre اللي في أمريكا ولا فين. Donc on va assurer toute la transmission. C'est à elle اللي هي باش نحسبوا عليها la fiabilité et le contrôle de la congestion et l'erreur et كل شيء هي اللي باش تعملني de bout en bout. الآخرين يعملوا de proche en proche من نو للنو اللي من بعده. OK. Et on appelle l'unité datagramme au niveau de la couche transport. فما اللي تلقى datagramme فما تكون تلقى message يسميها فما اللي شكون يسميها datagramme فما message فما واحدة أخرى تنفكر. Donc تلقى plusieurs unités d'échange يسميوها برشا. الأكثر اللي موجودة c'est le datagramme et un message. OK. Donc au niveau de le transport, comment transporter حكينا المرة اللي فاتت comment transporter. وقتها قلت لكم أنا واحد متربي وواحد مش متربي معناها كيما في جيت بقى عليك الباب راني جيت صاحبك راني جيت لقاك ولا ما لقاكش هو ربح وقت وربح فلوس ما كلمكش في التليفون مي يا لو ريسك ما يلقى حتى حد. ça c'est le protocole UDP. فما le protocole اللي هو نقولوا قاع متربي يبعث لك un message يعملك تليفون pour prendre un rendez-vous يلقاك il va envoyer les données بتاعو il peut communiquer les safe معناها. donc هذوما les deux protocoles اللي هما TCP et UDP au niveau de la couche transport pour transporter les données. نختار واحد من كل واحد عنده l'avantage et les inconvénients. donc شوفوهم هذوما باش نقراوهم les protocoles هذوما. la couche session قلت كي لو ديستيناتير على خاطر انت في الكوش سيسيون انت على ماكينتك باش تحل بليزيور ابليكاسيون هكا ولا لا مش ابليكاسيون واحده باش تحل ابليكاسيون ما نعرفش انا تشات باش تحل فيسبوك باش تحل ميل اي دوكو وقت تبعث انت ريكويست من واحده منهم من ابليكاسيون علاش انت كي تبعث تحل ياهو تجيك ترجع لك على الانترفاس تاع ياهو ما تحلكش على فيسبوك ولا ما تتحلكش علاش شكون يخدم الخدمه ذايا سي لا كوش سيسيون تعرف تحل على ان ابور على خاطر شاك ابليكاسيون عندها نيميرو دو بور دونك وقت اللي ترجع لك يعرف هو سور كان نيميرو دو بور يعرف شنيا l'application اللي استعملتها. دونك هو يبرمي بور دو synchronisation la synchronisation دي ديالوغ حتى كان تقص انت عليك كونيكسيون ولا حاجه تعاود ترجع لي دوني يعاودوا يرجعوا في نفس البلاصة. donc هنا elle est capable de synchroniser les dialogues بتاعها et la coordination entre les applications. OK. Et la couche présentation, c'est je prends la couche présentation, elle va présenter les données بتاعي هكا ماهيش هي الدوني معناها فين ماشية فين جاية في حاجة ما تخصهاش. donc juste elle va se charger de la représentation des informations AKH. c'est l'objectif تاعها. elle va fournir une représentation standard les données اللي جاوها.
Et la couche application, c'est le end user. Ce sont les données à envoyer. C'est l'information. Donc, la couche application, c'est les services et les petits réseaux, le réseau de l'utilisateur. Donc, toutes les applications, les موجودين هما موجودين في couche application. Donc, un récap. Donc, les trois premières couches déjà sont les couches basses, soit les contraintes du réseau sont perceptibles. Mais les fonctions élémentaires de transmission. Couche transport, c'est la charnière. C'est le bras entre la couche lutanière et les couches basses et les couches hautes. Les couches basses, les couches les plus complexe. على خاطر انت في الكوش باس باش تلقى tous les réseaux تنشوفوا في الكوش 2 هذيك اللي ليزون دو دوني اش معناها ليزون دو دوني elle va se lier للريزو اللي عندك من احنا الريزو انت في ماكينتك tu peux être connecté à un réseau wifi un réseau واحد bluetooth un réseau filaire donc انت tu dois gérer ces trois معناها الماكينه بتاعك الانتيتي اللي عندك هذايا لازم il doit gérer ces trois réseaux avec donc c'est très important. Les couches ma base sont plus complexes, plus ou moins, que les couches l'autres. Quand on chauffe en bas, le modèle réel commercialisé, qui fait à partir de cette couche, il a été commercialisé, il a été réduit. Le modèle famous, أنا بهت المرة اللي فاتت قلت لي ما نعرفش الموديل TCP/IP واحد يستعمل في réseau ما يعرفش البروتوكول TCP/IP مكتوبة معناها وقت اللي باش تعمل واحد configuration تاع الريزو بتاعك ولا حتى تدخل باش تشوف لادريس وديما محدود سي لو موديل TCP/IP ما فماش اقوى من الموديل هذا TCP/IP دونك لو موديل TCP/IP سي ان موديل هو très connu très utilisé دونك صار فيه الموديل هذا كنا 7 نحنا نحكيه كنا 7 couches في الموديل وزي تو il a été réduit en 4 couches قلنا que les couches basses sont les plus complexes. الفوقانيين انت كي تحكي couche session ولا couche présentation ولا couche application. اسكو فما برشا حاجات تزادت معناها اسكو فما دي موديول معناها هكا complexe تزادوا à votre avis les couches application depuis شنو اللي زاد les applications sont réelles هكا ولا لا Oui. وينكم؟ أنا هنا مدام. أنا هون. سألتكم توا ما تخلينيش نحكي وحدي قلت لكم سينون جو في سويتشي للبريزونسيال راه. لا سامحنا مدام. لا يا باك سالم معايا ما. هاي يا سالم هاي. ايش قلت انا؟ ما عمري ما سمعت به الموديل TCP/IP اللي قلتي لي عليه توا. عمرك ما سمعت بيها؟ والله ورحمة والله عمري سمعت بيه. بيبي هاك عرفته توا. دونك الموديل TCP/IP ايش قلنا نحنا؟ قلنا معناها دوبوي هل لي زابليكاسيون اللي زادوا شنو هما لي زابليكاسيون اللي زادوا؟ لي زابليكاسيون اللي يستعملوا فيها تاع التليفون؟ لا لي زابليكاسيون اللي يستعملوا على الانترنت نحن ممكن HTTPS ولا transfert de fichiers FTP les applications Skype كلهم هذوما des applications qu'on appelle temps réel معناها اللي تزادوا نحن sont des applications l'accès temps réel بدلت شي حاجة دونك شنو اللي تبدل هو لي زابليكاسيون هذوما معناها الخدمه في لي 3 كوش الفوقانيه شنو اللي زاد فيها ابار لي زابليكاسيون في السيسيون لي نيميرو دو بورت ولا بريزونطاسيون كريبتاج ولا واحد والا كومبريسيون معناها ما تبدلتش برشا حاجات دونك هو جاي الموديل TCP/IP قال لك هالي 3 كوش هذوما بلاش يعمل كلهم ثلاثه كيما بعضهم براتيكمون ما فماش ان ترافاي كومبلكس ولا دي موديول كومبلكس اللي باش يتزادوا معناها كيف كيلا في دقيقه رجعهم كوش واحدة فوالا هاي رجعهم كوش واحدة جاي لمهم لي 3 قال لي 3 كوش هذوما فون تاتر لي 3 كلهم مع بعضهم regroupés en une seule couche اللي هي لا كوش application لا كوش ترانسبور هذيك لو بغا ما بين أنا l'applicatif et le physique هكا اللوطة
Donc, c'est très important. C'est qui va transporter les données. Ou j'ai la couche réseau. La couche réseau, il y a tout ce qui est interconnexion, tout ce qui est routage, tout ce qui est réellement communication. Donc, c'est la couche Internet. Et la couche liaison de données et la couche physique, la couche liaison de données, c'est l'accès réellement le réseau. La couche physique, le codage ou le décodage de l'information. Donc, voilà, on a finalement l'architecture TCP/IP et les 4 main couches, l'application, le transport, Internet et l'accès au réseau. Et d'où le nom avec TCP/IP. Allez, c'est mon TCP/IP. La couche 3, c'est la couche transport. On a 2 protocoles. C'est le protocole TCP et le protocole UDP. 2 protocoles de transport TCP et UDP. زوز هذوما الاثنين. اش قلنا الفرق ما بيناتهم TCP و UDP؟ شنو الفرق ما بيناتهم؟ واحد متربي واحد راهو انا نفسرها هكاكا معناها بلوس موا باش تفهمها معناها متربي على خاطر تي سي بي فما هاند شيك معناها 3 هاند شيك معناها نسميهم نحن هاند شيك معناها يسلم معناها l'établissement de la connexion. S'il est là, s'il est présent, il y aura une communication. بعد il va clôturer la communication معناها 3 هاند شيك فما 3 phases. Pour l'autre, l'UDP, ma femme ces phases-là. Directement, directement pour communication. Et le risque qui est, donc, elles ont les 2 protocoles, elles m'ont dit. Le protocole, c'est le protocole TCP, d'où le nom de l'architecture TCP, et IP, c'est Internet Protocol. Donc, le fameux protocole IP, c'est l'adressage IP, donc d'où le nom TCP, IP du protocole TCP/IP. Maintenant, il se base sur ces 2 protocoles TCP et le protocole IP. C'est l'architecture TCP/IP. Donc, le nom de 2 protocoles TCP, protocole de la couche 3. كانت كونيكسيون مخصوص. نعم. كانت كونيكسيون مخصوصة وما فماش انريجسترمون باش نعاود نسمع دونك نجيب بس. نعاود وين اش قلت نحن حكيت انا وين خلطت على تي سي بي وقت فسرت تي سي بي. اول ما بديت تي سي بي قلنا نحن في التي سي بي قلنا في البروتوكول دو ترانسبور فما 2 لو بروتوكول تي سي بي et le protocole UDP. هكا ولا le protocole TCP نسميوه فما c'est un protocole où il y a 3 phases. 3 handshakes. الأولانية شو يعمل هو في البروتوكول TCP شو يعمل établissement de la connexion. ومن بعد s'il est présent اللي باش تكلموا destinataire il va établir la communication. تبدا الكوميونيكاسيون une fois كمل il va clôturer la communication كيما téléphone. Donc les 3 phases هذوما TCP. l'UDP ces 3 phases هذوما ما فماش فما واحدة بركة اللي هي la connexion directement automatiquement il se lance يبعث لي دوني بتاعو موجود مش موجود فما مشكلة ما فماش هو ما يهموش. donc كل واحد عنده لي avantages وعنده لي inconvénients بتاعو. نشوفوا شنو les avantages et les inconvénients de l'un par rapport à l'autre. donc هو الأكثر مستعمل c'est le protocole TCP. d'où le nom l'architecture l'oulaniya TCP. et IP c'est le protocole de la couche اللي هي توا اللي تنا la couche 2 la couche internet. c'est le protocole IP d'où l'adressage IP que ce soit IP version 4 ou IP version 6. ونحن باش نشوفوا شنو مدام علاء شنو هي فيرسيون 4 وفيرسيون 6 تاع الاي بي؟ فما 2 انواع اي بي. الاي بي اللي شفناها لي زادريس هذوكم 4 هذوكم سور 32 بيت هذوكم سي لادريس اي بي فيرسيون 4 اللي هي وفات تو ما عادش فما البلاج ما هما دي زادريس وفات ما عادش موجودين. وفات والعباد كثرت ولا الكونيكسيون كثرت والعباد الكل تستعمل الانترنت دونك
عداو لي بي فيرسيون 6 فيرسيون 6 اللي هي اكثر فيها 128 بيت معناتها لي زادريس كبروا كما نقولوا احنا برشا دونك 32 بيت هذوك ما عادش يكفيونا 32 بيت هذوك يعملوا لنا 2 على بيسونس 32 موان 2 احسب قداش دونك هذوك ما عادش يكفيو دونك عندها قد ايه الحكايه ولا علاش موان 2 مدام بي خلاها 2 على بيسونس 32 خاطر 00 كلهم ما نستعملوهمش نشوفوهم عليه فهمت اوكي خليها انساها موان 2 مادام باش نزيدوا نحكوا عليه الادريس بي ونفسروا بالكدا وكل شيء درس كامل نكملوا اون برانسيب باش نسويتشي باش نقلب الكور باش نجموا نعملوا تي بي نكملوا البارتي هذايا وندخلوا ديريكت يظهر لي في الادريس جي بي باش نجموا نعملوا تي بي ومن بعد نرجع بالتوالي باهي عال هاي باش نقراو اما فيرسيون 6 جو بونس با اون فا كومونسي افيك لا فيرسيون 4 الساعه نفهموا لا فيرسيون 4 ومن بعد نشوفوا فهمت باهي هذا مازال حتى نشوف البلانينغ قداش من سيونس باش نقراو ونشوف لامبلوا دو طون باش نعمل البلانينغ بتاعي ما نعرفش فين باش نخرج باهي فما شكون عنده كيستيون قلت لنا الاي بي 6 فيرسيون 6 على قديه من بيت 128 داكور نشوفوهم نعملوا راهو انتروداكسيون معناها فيرسيون 6 نعطيكم كيفاش تكتب وكل شيء وشنو معناها كيفاش نقراوها لازم معناها باش تشوفها مي بيتيتر ما ندخلوش فيها كيما الفيرسيون 4 نفهم الفيرسيون 4 اكثر نفهموا لا فيرسيون 4 اللي حاجتنا بها مازلنا نستعملوا فيها فيرسيون 4 فهمت فريزو لوكال مادام نستخدموها فيرسيون 4 نستعملوا بها الكل سوغ انترنت لوكال ولا مش لوكال شنو مش كده خاطر تو نحوها نحسبها نسيبوها ما عادش نستخدم فيها لا ما تنحاتش لا مازالت ما تنحاتش لا ما تنحاتش لا نحنا في تونس حبلنا برشا عاملة سنين مش توا هي مش جديدة معناها صار قديمة هي الفيرسيون 6 قديمة عندها مدة نعطيكم لي دات وكل شيء كان تحبوا معناها شوية دو ليستواغ نعطيكم باهي عايشك باهي دونك توا جوسكا هكا نيفو هذا سي بون فهمت شوية هكا لو موديل اوزي راهو هذايا سي اون انتروداكسيون معناها لو موديل سي كوا هكا وكا ومن بعد ناخذوا كل كوش نشوفوها كيفاش تخدم راه مي انا نحب تكون عندكم اون ايماج شو معناها لو موديل اوزي ولا لو موديل تي سي بي بي معناها لي دوني اللي عندك ماهيش باش تتبعث هكاكا فما توت ان ترافاي باش تخلط انت السينيال يخرج من الكالكوليز بتاعك انت ولا يخرج يتبعث لي دوني بتاعك توت ان ترافاي باش يخلط السينيال بتاعك باش تبعث ماكش تبعث دي دوني هكاكا بروت تبعثهم والسلام عليكم tu dois encapsuler وانا هابطه نبدا هابطه هكا دوني بتاعي شاك فوا نزيد كيما l'exemple اللي عطيته بتاع لا lettre الجواب سي دوني وتحط فيها انفلوب الانفلوب تكتب الاسم تكتب لادريس وكل ما تزيد دي دوني دي كود بوستال تزيد لادريس واضحه كل ما الدوني بتاعك دخلت خير سي لا ميم فاسون باغ انالوجي سي كيف كانت البوسطه تو ما عادش البوسطه ولا التليكوم باهي دونك laisse-nous faire l'architecture réseau quand on a la couche liaison de données et la couche physique. Ces deux couches ont été regroupées pour avoir une couche واحدة اللي اسمها l'accès au réseau. هي اسمها la couche MAC هوني نسميوها هي réellement هنا اسمها la couche MAC Medium Access Control. Elle va contrôler l'accès au médium. Le médium c'est le support physique. C'est le réseau اللي عندي. هذوما les couches les plus basses. Ok, donc les deux couches هذوكم ولاو la couche ce qu'on appelle l'accès au réseau. La couche réseau قاعدة هي c'est le pilier معناها نقول أنا c'est le pilier du réseau. C'est la couche réseau على خاطر هي qui va jouer le rôle. معناها sans elle ما تنجمش on peut pas معناها la destination n'est plus
ما عادش لقيت ريتشابل معناها ما نلقاهاش لا ديستيناسيون كان ما عنديش لا كوش انترنت. couche internet qui va se charger de trouver le destinataire final. Je travaille les destinataires à travers les protocoles de routage et les عندها. OK, la couche internet donc c'est la couche 3 la couche 3 du modèle OSI ou la couche 2 c'est le modèle TCP/IP. C'est le pilier de cette architecture et qui va faire l'interconnexion des réseaux distants. Elle se base sur l'adressage IP pour acheminer les données LAN à travers des routages de paquets. OK? تبعث les données بتاعها وقتها كان فما erreur كان فما حاجة هذيك كوش أخرى قلنا chaque couche ذي نشدوها كل couche c'est عندها une fonctionnalité عندها des modules à faire تحذر الدوني بتاعها تبعثها للكوش 2 الكوش 2 هذيك هي اللي باش تهاب ديتيكسيون ديرور سي با لا كوش 3 والكوش الرابعه تحذر الدوني بتاعها وتقول لك هي فين وما تفركسش في الشمع تبعث الدوني الكوش الثالثه هي اللي باش تحذر le chemin vers destination. Donc chaque couche elle est indépendante par rapport à l'autre couche. أي modification c'est ça le point fort هو بتاعه. تصور انت ريزو كامل محدود وانا باش نجي نبدل غوتاج نحي نبدل الدنيا الكل ولا باش نزيد دي ابليكاسيون الكل نحي لي نو الكل انا ونحيهم ونبدلهم نو عندي لي غوتور بتاعي نخدمهم نعمل ميزاجور نزيد فيهم دي موديول والريزو بتاعي يخدم على روحه. دونك chaque couche doit être indépendante de l'autre كيما نتوما وقت تعمل programmation modulaire يبداو كل ما يكون modulaire كل fonction وحدها. Le fait d'ajouter ou de mettre à jour une fonction ما يهلكش le projet كامل هكا ولا لا. Donc c'est la même de la même manière في l'architecture réseau. Donc chaque module travaille à part. Avec allez on a des ingénieurs télécom, des ingénieurs réseau, des ingénieurs sécurité, des ingénieurs développement. Donc كل واحد وحده. OK. La couche transport هي نفسها قاعدة elle assure l'acheminement oui elle assure la fiabilité des échanges. هذيك علاش la couche هذه زادة elle est très importante et la couche هذه c'est la seule couche معناها à partir من الكوش من الأولى هي اللي تخدم ce qu'on appelle de bout en bout معناها تمشي من السورس الأولانية حتى للديستيناتير. Par contre الكوش الثالثة والثانية ما يمشوش de bout en bout يمشيو من اللي بجنبه يعرف اللي بجنبه يعدي اللي بجنبه يعدي اللي بجنبه هو باي هو يمشي بالطرف معناها هذايا تمشي de bout ce qu'on appelle couche de bout en bout. Donc les deux protocoles UDP User Datagram Protocol and TCP Transmission Control Protocol on va les voir. مش لازم نقراوهم توا هذوما حكينا عليهم هكا شوية خلينا نشوفهم واحد من بعض. OK. Et la couche application, les trois couches hautes ont été regroupées afin d'avoir une couche application. ما فماش خدمة كبيرة ياسر c'est pas aussi complexe que les couches basses. La couche application هي فيها tous les programmes et les protocoles اللي موجودين تتصورهم الكل les protocoles اللي عندك الكل. Est-ce que vous avez des questions على البارتي هذه؟ Ça va. باهي خليني هوني حط فوالا. OK باش نشوفوا les couches une par une. كان نمشي rapidement خاطر تنجموا تقراهم مش صعب معناها les introductions. Je ne vais pas lire les slides معناها كل واحدة باش نقراها الكل راهو. Donc انتوما هاك تشوفوا شنو نقرا ومن بعد انت وقت تريفيز اعرف كيفاش تقرا. ما فماش حفاظة
تفهم الحكاية كاها سير بو بلاي ما عادش مادام ما تسالش بالله قبل الاكزامان ولا دي اس هكا تقولي لنا شنو هما لي جرون تيتر بالضبط اللي ركزوا عليهم. جينيرالمون انا ديما نعطي هكا 4 exercices on va faire des TD تشوف les TD des exercices et peut-être نعطيها من l'exercice واحد فيه مثلا QCM QCM معناتها مش كيستيون تكور QCM تاع فهم ولا تاع فهم وديما ما فهمتش عليه لأنه نعملوا QCM دي زيكزامان الاخرين فهمت على ديما في لي زيكزامان لي QCM تاعي سا ما مارش با نعطيهم نشوفوها الحكاية. لا عليكم خير ان شاء الله تكونوا كيما لي بروموسيون يافي اون بروموسيون عندها يكون 6 ولا 7 سنين ما شاء الله عليهم جاي عندنا برشا ما ريناش دي بروموسيون هكا ان شاء الله انتم 2013 هذو مدى يمكن فما بروموسيون بارك الله عليهم جيل 2 وكملوا معناها بارك الله عليهم بروموسيون طياره ان شاء الله يا رب ان شاء الله ها دونك ناخذ توا كل كوش وحدها. Donc la fonction principale de la couche physique كانت تقولوا لي نتوما حكينا عليهم نحن برشا مرات موديل وزي تو باش ناخذهم كل وحده وحدها باش نشوفوا غيالمون كيفاش معناها. دونك نحن قلنا لا فونكسيون برينسيبال تاع هالكوش هذه هي لا كوش اقرب للشنو اقرب للسبور فيزيك. دونك هي elle va transmettre le bit sur un support de transmission. باهي دونك cette couche là هي أقرب وحدة للسبور فيزيك معناها باش تخرج من الكابل RJ45 تعرف انت شتي خرجت في السبور فيزيك. فما ce qu'on appelle les supports physiques فما deux familles هما فما les supports ce qu'on appelle guidés فما les supports non guidés. les supports guidés اللي هما قلنا les câbles معناها câble père torsadé, câble coaxial, vibre optique. Comme des supports non guidés, tout ce qui est les ondes hertziennes, radioélectriques, le Bluetooth, tout ça, ce sont des supports non guidés. كيفاش نشوفوا نحن الperformance d'un support et la physique? Ça dépend de la bande passante. قداش يهزها 10 كيلو 1 كيلو 10 ميجا 100 ميجا قداش ينجم يهز معناها la limite en nombre de kilomètres قداش ينجم يهز sinon au-delà d'un certain nombre d'une distance plutôt le signal peut être atténué. On a des supports qui sont sensibles au bruit, on a des supports là. Donc les supports هذوما ça diffère selon les performances تاعهم. نشوفوا نحن les supports de transmission فما les supports cuivre اللي هما الكابل كواكسيال اللي بير ميتاليك خلينا نسميهم ميتاليك. فما الفيبر اوبتيك الكابل كواكسيال أنا هو الكابل كواكسيال تاع الريسبتور هيك اللي يبدا هابط من القصعة. شنو هو؟ تاع الريسبتور يبدا هابط من القصعة. الريسبتور هذاك هو الكابل كواكسيال. ايش فيه كابل كواكسيال؟ فيه من لوطة من داخل هكا الداخلانية حاجة كويف ومن بعد اللي فما يزولمون بلاستيك بعد فما تخاس والجان اكستيريور هكا الفورمة بتاعو ولا لا. قبل لا يتي يوتيليزي راه بوغ تاع نعملو كابلاج وفيه كونيكتور. لو كونيكتور اللي هو بي اس سي الديبي بتاعو سي فما نحط راهو 10 ميجا ورخيص. لو سيبور هذا قاد من لو نستعملوه بعد ما عادش تو نستعملوه. فما بعد جات لا بيرتورسادي. بيرتورسادي هنا هي البيرتورسادي اللي كيما تاع التليفون. بيرتورسادي هذه شناهي؟ كيفاش منظرها الكابل هذه؟ بيرتورسادي كيما تاع التليفون. والبيرتورسادي تاع الكابل تاع الجي 45 نسميو نحنا كابل الجي 45 بلون. هذيك هذاك هو بيرتورسادي. هذيك هي سيبور تراديسيونيل تاع التليفون. اوكي دونك نشوفوه استناني ما حطيتش انا بس كيما تاع التليفون قبل كنا نقضيو ونحضروهم كان تي بي نحضروهم واحد تو ما عادش. دونك هالبيرتورسادي فيها انواع. نمشي لكنكيوري يقول وريني البيرتورسادي اللي عندك كذا يقول لك هو اش عندي مكتوب عليهم يبداو فما سلون هي شنو تفرق. هي البيرتورسادي هو البلانداج. علاش البلانداج؟ هاك تحسي نعملوها من برا بدا مغلف
كل ما يكون مغلف كل ما يكون خطير على لي بروي، على لي زوند الكترومagnétiques. دونك بلانداج فما نون بلاندي اللي هما يو تي بي نسميوهم يو تي بي اللي هما شيلد تويستد بير، وفما البلاندي اغلى اللي هما اس تي بي شيلد تويستد بير. فما ديفيرون تيب دو blindés l'STP, فما l'FTP, فما l'SFTP, فما plusieurs types de blindage. البلانداج الكل هو فك تريس ميتاليك تفرق، واحدة ميتاليك واحدة ألمنيوم تفرق ما بيناتهم. فما دي كاتيجوري ما حطيتش في بالي. عندي تصويرة؟ لا ما عنديش. كيما نستعملوه هذاك العادي، الكابل اللي تستعملوا فيه العادي كما اللي تستعملوا فيه كان تقرا في الخيط. بون نتوما ماكمش كابلين، تقرا في الخيط تلقاه يو تي بي مكتوب على اس تي بي. باهي دونك فما بليزيور كاتيجوري دو كابل. دونك هالكابل هذا بتاخدو صديق طبعا انت مادام الكابل تاع هي هذاك جويد معناتها خايب. شنو جويد خايب؟ مش قلتي لنا مش ريزيستون بالبروي بالكدا معناتها؟ انت والكابل قلت بليزيور، فما بلاندي وفما نون بلاندي. انتما في الانسات مش كابلي وكي تبدا في سال دو ليكتور ولا واحد تعملوا كابلاج تحط في البور وتحط الواحد ولا لا؟ اي ساعات اي فما هكذا وحدين. هذاك هو كابل بلاندي، هذاك اس تي بي تستعمل. هذاك هو اللي يسميه كابل جي 45. انت اي تسميه كابل جي 45. قبل هي الجي 45 هي البريز اسمها جي 45. البريز هذيك اللي تدخلها في الاورديناتور اي اسمها بريز جي 45، وبتاع التليفون اسمها بريز جي 11. ايوا فهمت؟ والبريز هذيك تبي تحط عليها اي كابل معناها سا ديبون، تحط فيها اس تي بي يو دي بي كلهم كيف كيف. قلت الفرق ما بيناتهم في البلانداج. تمشي كايري وقول قراتي لي توريك كان عملنا المره اللي فاتت تنجيبهولك. باهي اوكي عايش. باهي دونك المشكله فيهم في لاتينياسيون، معناها هما au-delà d'un certain kilométrage تصير affaiblissement ولا ce qu'on appelle l'atténuation de signal. دونك ما يمشيش حتى الديستانس كبيره برشا. وفما دونك قلنا l'atténuation هذوما لي بيرفورمانس باش نقصوا قداش يقول لك l'affablissement. وفما باراديافوني اللي هي البرتورباسيون واحد لا اله الا الله اللي كابل في وسط بعضهم بجنب بعضهم يقلقوا بعضهم، فما سينيال بارتورباتور هذيك نسميوها باراديافوني. باهي دونك البرفورمانس تاع الكابل يلزم لافابليسمون تكون شويه، الديافوني تكون كبيره باش ما يعملش شكل الحس معناها، والرابور سينيال بروي لازم يكون إلفي باش يكون ترانسميسيون باهية. دونك هذوما لي كاركتيرستيك تلقى فيهم دي كاتيجوري. قلت لك 5 او و 6 و 7 توري حتى تو فما ال8 فما بليزيور كاتيجوري دو كلاس. مش من الضرورة تحفظهم هذوما جوست دي دوني تعرف انت ليه البيرتوكسادي لازمك تعرف اللي في البيرتوكسادي. فما ان شيلدد يو تي بي وفما شيلدد اس تي بي. مادام صوتي قص بعدا صوتي قص البارتي الاخرى ما سمعناهاش. قصدك انت شنو لازمك تعرف البيرتوكسادي؟ البيرتوكسادي لازمك تعرف اللي هو الكابل هو فيه 8 خيوط. حلو تلقى 8 خيوط. 8 خيوط هذوك كيفاش ملفوفين كيفاش البلانداج اللي فيهم. البلانداج يفرق. اما وحود اللي لازمك تعرف اللي هما ان شيلد يو تي بي وفما اف تي بي شيلدد وفما اف تي بي فويل. هذوما لي 3 مين
كاتيجوري بتاع البيرتوكسادي، وفيهم في لي كاتيجوري فيهم 5 و 5 او و 7 هذوما سلون لي بيرفورمانس. كا ماكش حاجة اللي هي باهي. داكوغ مدام. سي بون داكوغ. وي مدام. هذوما تلقاو دي فورماسيون على كلاس قداش. لا فيبر اوبتيك، لا فيبر اوبتيك في بالكم في الانسات لا فيبر اوبتيك لو ريزو الانسات في الانسات ثم فيبر اوبتيك. الانسات الكل داخل عملوها دي جابوني سوسيتي جابونيز اللي عملت لافراستركتور ريزو تاع الانسات اللي هي فيبر اوبتيك. اما ملي تحطت سويتش معناها ملي باش يدخل من برا 10 ميجا هي دوري 10 ميجا يظهر لي توا قاعدة هكاك ما تبادل حتى شيء. لو قالك عليه ريزو حال تفوت تفوت في بالي وصلوها 100. لا ما وصلتش 100 ما وصلتش. انا في بالي 10 انا هكا في اللي في بالي غير رزينة مادام خايبة يعني مش كونيكتور خايبة رزينة. كونيكسيون حالها ونحنا في البيروات حالها الكونيكسيون حتى احنا في السال دكتور مش هيك الكل. فهمت المشكلة مش لو ريزو اللي في وسط الواحد الانفراستركتور في وسط الانسات. المشكلة السويتشر اللي فما باهي. دونك فيبر اوبتيك هذايا توا اللي نستعملوه أكثر حاجة. توا ديجا انت باش تخلط الفيبر اوبتيك فما مثلا بلايص في اللاك خلطتهم الفيبر اوبتيك، فما دي سوسيتي فما مي تخلص غالية برشا. غالية مازالت غالية برشا في تونس غالية برشا. أما اش فيه تقول فيبر اوبتيك شنو نقول؟ ديبي خويا فيتيس لا لوميير. تقول فيبر اوبتيك تقول فيتيس لا لوميير دونك ديبي طيارة. دونك يستعملوهم سورتو لي سوسيتي في بالي في اللاك في بالي ثم بلاصة أخرى زايدة. ها؟ النصر لا فما في النصر خلطت مادام بريسكو اللي ديسبونيبل في العاصمة الكل يا كيلكو زاني كان في اللاك. لا لا مش متعدين في الكل مش في الكل يعني كمان مع واحد في التليكوم مش في البلايص الكل. توا هكا سنابدات مش في البلايص الكل اللي في بالي سورتو لي سوسيتي راهو معناها التجار قليل. حومتي كاملة مادام عندهم فيبر اوبتيك. وين حومتي؟ وين؟ منازل. منازل صح. هاني في المنظر ما فهمناش. هاني في المنظر ما عنديش فين كان منظر. لا هي ديسبونيبل ما لازم انت تمشي تطلبها معناها مادام. لا ما هاني قلت لك نعرف وما راك دومون خلاط اما العباد معناها ما تعملش. فهمتك اي فهمت. هو خالط السويتش اللي في راس النهج هذاك وما يعجبها تحت القاع هو خالط. اما انت تعدي على حسابك لدارك. مادام في كارتاج يدوري ثم فيبر اوبتيك. شنو في كارتاج يدور يخدموا بيه برشا العباد غاديك. اما قلت لك بلايص والله نسيت انا عملنا وراح حكيت معاه تاع الواحد قال لي يخلطوا اما غالي على العباد. انا ذاك اللي قلت لك دي سوسيتي يدخلوا اكثر والا ايمابل يبدا العباد الكل باش تتدخل مع بعضها. فهمت مادام ما هو رخصوا فيها دانييرمون قداش ولات عليه 20 ميجا 40,000 قداش 40 20 ميجا يجي مثبت 35 اي 40 في الشهر من 10 40 ولا 35 مثبت فيبر اوبتيك. لا يظهر مش فيبر اوبتيك على لا فيبر اوبتيك فيبر اوبتيك اي 35. يما انا شتي مدخل كونيكسيون عاديه وب 39 حتى كنت كيف كان عندي 12 ميجا ظهر لي ب 32 فازك 37 ولا فازك. انا عقروني 10 ميجا ب 39 ولا قداش. حقيقة حتى انا في بالي والله انا وقت راهو هذايا حكيت معاه نسال نقول لكم اعتقد دائما نفسي
ماني في بالي سافي عام ولا عام ونص. ولا حتى 500 دينار راه في الشهر. ها حتى انا خير مبدل. لا مادام رخصان بالقداس. ماكش مادام 400 دينار في العام. والله جو سافي با. والله جو سافي با. نشوف كان رخصت. ومادام كان رخصت مليح نجمو نبدلو كسويتشر في اللينسات ولا شنو هي ونعملو كونيكسيون به. كان هانا باش نعملو واحدة، باش نعملو ايتود تاع الانفراستركتور تاع اللينسات وتنشوف. بلا مادام كنت سالي زاد على السيتي اولمبيك. السيتي اولمبيك. اي. ما نتصورش. مو في الفوي حاجتنا بكونيكسيون باهية مادام. ما نتصورش. والله جو في بوغ، والله كان فما هكا الرسوم هذا ندخلها حتى. والله ما سألت أنا دوبوي في بالي غالية والله الوقت سيتي دون لي 400 راه في الشهر راه. مادام ليه مادام توا برشا. اور برومو ب 46 ميجا. وصلت اول العام 38 ولا 39 ميجا. اي اما انت باش تدخلها للدار. اي فما الفري تاع اللي باش تدخلها لك هذيك، مش اللي باش تخلصوا في شهرك هو. هذيك 150 اور تاكس. هاي راسي. والله جي جامي شيرشي انا يا. عشان ما تكبتش. ولا بعثنا على بطلنا. نشوف. والله جي جامي شيرشي. Ouais. De toutes les façons, c'est intéressant là. Là, je n'ai jamais cherché, puis je ne sais pas. C'est des nages, la fibre optique, c'est bien. Information. Donc, ça, on a la fibre optique, قريتو الفيبر optique وفيها الكور اللي هو في الانفير وهكا ولا لا والجين اكستيريور. شفت هذوما كل شفتوهم. والله مادام في بالي شويه في الاوبتيك، احنا جبنا هذول الاكزرسيس على الفيبر اوبتيك وقتها كاو شويه وقتها. اي وقت معناها لا فيبر اوبتيك ما تعرفوها شنو هي معناها. فيبر انفير معروفه، لا بروباغاسيون هي يوني ديريكسيونيل هكا ولا لا. اي سورتو كو لا فيتيس سي لا فيتيس de la lumière. Ça c'est le plus important اللي هي بالنسبه لافونتاج ديبي قوي. كنقولوا فيبر اوبتيك نقولوا ديبي قوي. لاتنيواسيون اللي كنا نقاسيو فيها في الكابل والاخرين لاتنيواسيون اللي فابل. ما عادش عندنا مشكله لونغ ديستانس كنا قبل دي ريبيتور باش تقوي السينيال بتاعك، تو ما عادش فما المشكله هذايا هكا ولا لا. دونك لي انكونفينيون ولا لي ليميت تاع دي زوتر سيبور فيزيك سورتو perfortadine اللي احنا مازلنا نستعملوا فيها على محل. ils sont palliés par الفيبر optique هكا ولا لا. et les supports sans fil اللي عندنا l'infrarouge, le laser, l'artésien, les liaisons satellitaires هذوما الكل tout ce qui est sans fil. كان نشوفوا هنا في معناها une image تاع لي كابل en fibre optique اللي هو متعدي هنا سومران يتعدى في البحر. طيارة عنا في بنزرت وفي قليبيا، عنا نحن في تونس هما في الكل. كان البرتاج واقف لي. نعم كان مادام البرتاج واقف راهو الناس الكل مازلنا في السلايد نتاع كاتيجوري كلاس. حتى انا ما شفتها. عاود بارتاج هاي بالحق. وي مدام نراو فيه محل الميكرو مانيش مسكر الميكرو. حليته سي بون. توا تشوفوا في الاكران. اي سي بون. باهي. دونك احنا اش قلنا على الفيبر اوبتيك لا ترانسميسيون من هنا لايطاليا عندنا سو سون دي فيبر اوبتيك واحده كامله ان ريزو سو ماران اللي هو يتعدى دي كابل
sous-marin يتعدى في تونس ذولي عندنا 4 كابل في بالي استناني عندنا 3 واحد في بنزرت واحد من قليبية وان كابل sous-marin 170 km de longueur من قليبية لإيطاليا. دونك هذوما لي 3 كابل اللي عندنا في تونس خارجين من تونس. وش بيهم مدام الافريق في الوسط ما عندهم حتى شيء؟ ما عندهم حتى خاطر لي كابل سوماران باش يخرجوا من برا من هنا ومن بعد ما عادش من بعد يوليو تيغستر. فهمت؟ اي دونك هذوما لي كابل نحنا الكابل هذاك 6000 اللي خارج من بنزرت فيه 1280 جيجا بيت. دونك هذوما اللي كابل. دونك تشوفوا هذوما شوفوا في الإيماج الكابل هذايا اللي خارج من بنزرت هاو. هذا الكابل تاعنا اللي خارج يمشي باليرمو لإيطاليا وما غادي يتعدى. معنا نطخ كابل الآخر في قليبية مش ظاهر. مش ظاهر. دونك هذوما بور لا ليزون هذوما الكل بور لي ريزو واحد يستعملوهم بور لي ريزو أكثر لي زابيل تليفونيك لي ميل معناها 95 من لي كومونيكاسيون اللي عندنا يتعداو على كابل سوماران هذوما. ولو مارشي هذايا ماخذته الجافام اللي هي جوجل والابل فيسبوك والامازون وميكروسوفت 50% من المارشي لي كابل سوماران. اوكي دونك جوست une image تشوفوا شنوما لي كابل هذوما. دونك كيفاش تتعدى لا كومونيكاسيون تاعنا. دونك لا كوش فيزيك لو بروبليم تاعها سي اكثر حاجه لافيبليسمون والديفازاج والبروي. اكثر حاجه تقلق هما لي بارازيت في الكوش فيزيك. دونك شنوما هل لي زيفي هذوما عندنا لو بروي اللي هو سينيال اكستيريور يدخل في السينيال ترانسميت اما ولا بروي بلان اجيتاسيون تيرميك في الكوندكتور تاعك ولا بروي امبولسيف فما بحذاك موتور فما بحذاك نعرفش انا احس معناها سورس ديغور كي نقول بروي معناها راه فما ايغور في الدوني بتاعي. فما ديافوني هي لي سوبور هذوك لي فيل كوندكتور في وسط الكابل بتاعي يلصقوا بعضهم يعملوا ديافوني يعملوا حس. وفما ليكو اللي هو الريفليكسيون تاع السينيال اللي هو دو للشونجمون تاع الامبيدونس تاعك. نحي هذوما حتى بيهم توا كومبلكس لا. دونك ليكيبمون دو لا كوش فيزيك اللي حاشي بيه نحنا قبلش كان فما كانت عندنا مشكله في الديستانس. دونك كانوا يستعملوا ريبيتور معناها لانفورماسيون دخلت من الأ للبي هنا الكابل بتاعي خالص 500 متر. دونك أنا باش نكمل نخلط لسي جو دوا افوار ريكور للريبيتور. ريبيتور شقلنا نحنا شو يعمل؟ سي ان امبليفيكاتور دو سينيال ياخذ السينيال بتاعك il va l'amplifier. دخله سينيال يخرج لك un signal واحد آخر هو بيدو معناها amplifié. Le concentrateur اللي هو le hub c'est ce qu'on appelle نحنا un multi-répéteur. Un multi-répéteur اللي هو الهاب بتاعي. الهاب بلا 8 16 24 32 بور كيما نرينا الهاب اللي عندنا وشفنا في التي بي كيفاش الهاب ياخذ الانفورماسيون بتاعو يخرج يديفيوز يلامبليفي لو سينيال sur tous les ports اللي عنده ما يقلقش يروحوا حتى تعرف. هذاك عليه on appelle c'est un équipement de la couche un équipement de la couche physique على خاطر ما يعمل حتى شيء. ça c'est le hub اللي شفناه. دونك شفناهم نحنا في ال دونك هاب ينجم يكون فيه معناها دي بور عاديين ديسباسي معناها base de transmission عادية avec un débit 10 ينجم يكون معناها بيرت سادي وإلا واحد كابل كواكسيال ولا نجم يكون في بوبتيك عليه ملتي ميديا. دونك des images عاديين d'un hub réel.
باهي هكذا عطيناها la couche liaison de données. On a encore le temps. Hein? La couche liaison de données. C'est bon pour la couche physique. Hein? Mais je te trouve des détails أكثر. اللي حاجتي بيك حابك تعرف شنو هما لي سيبور فيزيك الفيبر اوبتيك هو البير بورسادي هو الكابل كواكسيال 3 تيب ابار لي ترانسميسيون ياما الاخرين سون فيل بلوتوث دوكم لي ترانسميسيون معناها نون كابلي حاطيناهم زوز اي لي تيب لي بيرفورمانس تاع ان سيبور فيزيك تتحسب بالبروي diaphonie, le bruit simple, et donc كيفاش نقيسوا les performances d'un support physique. Ok. La couche liaison de données, نحن نقولوا الثانية في الموديل وزي la couche liaison de données. ايش فيها la couche liaison de données؟ حيت نحن عندنا الكوش هنا هذوما الكوش ابليكاسيون تحت الكوش ترانسبور الاي بي وعندنا تحتهم لا كوش 2 لا كوش 2 هذيك شنو هي لا كوش 2 سي اللي فيها لي ريزو بتاعي سي لاكسي للريزو دونك لا كوش 2 نجم نلقى فيها بليزيور تيب دو ريزو بليزيور تيب دو ريزو اللي موجودين au niveau de cette couche là donc au niveau de la couche 2 هي اللي باش تقول لي انا je suis connecté à quel réseau. Selon la connexion تاعك le réseau, elle a des mécanismes pour avoir une communication fiable et surtout sans erreur. Alors, cette couche-là, c'est qui va me permettre de détecter et corriger les erreurs. La couche ثانية. Ok. Donc, c'est Madame, oui. شنو هما لي نيميرو هذوكم 802 حاجة؟ C'est des normes. Attends, شوف c'est les normes. مثلا كيفاش نقول أنا ما نعرفش أنا ريزو واي فاي نقول معناها وايرلس نقول 802.11 .11 A .11 G. عود نقول أنا ما نعرفش أنا توكن رينج 802.5. Donc c'est des normes. La norme 802 هي تاع الكوش liaison de données. comme c'est les réseaux Wi-Fi et les réseaux plutôt les réseaux locaux. خاطر انا عندي كابتور واي فاي فيه هذاك 802.11 هذاك هذاك واي فاي معناها c'est la norme 802.11 شوف ولا جي ولا c'est la norme تاع Wi-Fi تاعك c'est le réseau local normalisé selon la norme 802. حاجة point X هو باش يقول لك الإكس هذيك تقول لك شنو الريزو بتاعك واضح فوالا باهي دونك لا كوش ليزون دو دوني نعاودو بلا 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 سي اون كوش باس شقولنا تعمل ستارت ديليميتر وان ديليميتر هكا ولا لا وتحط لي الادريس معاك وهي لا كوش اللي ديتيكتي كوريج دي زيرور بالنسبة لي هي بون سي امبورطون تي الغمارك بالنسبة لي شفت لي كوش هذوما حتى حد ما يعمل على الكوش اللي تحته بور لوي لا كوش اللي تحته ما تعرف تعمل حتى شيء دونك بور لوي يعمل لو ماكسيموم باش يخلي لانفورماسيون تخرج كوريكتومون دونك cette couche là a comme hypothèse de base que la couche physique ماهيش fiable pour gérer les erreurs comme un autre point assure que la route est libre معناها sur la route est libre معناها نحن كما قلت نبداو نحكيو اوكي كي انا جو دوموند اون كيستيون ونستناكم واحد باش يجاوب عرفت قلت واحد لازم يجاوب كان كلنا نونفوا en même temps باش يصير كوليزيون باش يصير مشكله في الترانسميسيون دو دوني حتى حد ما يسمع الاخر نقول لكم سيل فو بلي واحد برك يتكلم باغ اكزومبل دونك سيت كوش لا لازم تثبت اللي لو سيبور اي ليبر باش تنجم تبعث لي دوني بتاعها تنشوفوا ريالمون كيفاش يصير هذا دونك شاك بوين فيها هذاك سي اون فونكسيون de la couche liaison de données. On va voir quelques fonctions de cette couche-là. Donc, quelle couche avait service qu'elle nous a fait, c'est le découpage en trames, les séminaires.
مش هكاكا هو باش يقصهم ترام كيما يحب معناها التاي تاع الترام شنو باش تحط فيها شنو ما لي دوني اي تو سا هذاك اون دوا لو سافوار سولون لو ريزو لا اللي عندي هذاك هما كلي نورم كلي حطيتهم سولون لو ريزو ترام السنتاكس تاعها مش بوغ ان ريزو واي في كيما بوغ ان ريزو فيلار ما همش كيف يفرقوا خاطر لي تريتمون اللي باش نعملوا انا وقت لي جونفوا لي دوني تاعي سور ان ريزو واي في مش هو بينو اللي باش نبعثوا على ريزو filaire, mais c'est le même traitement. Donc, elle va gérer l'accès au support partagé, puisque le support est partagé par plusieurs utilisateurs, et la détection, et si c'est possible, la correction des erreurs. Mais je dis, mais la correction des erreurs, elle est possible, elle est très complexe. Il vaut mieux n'avoir l'information comme ça là. Ok? C'est bon? Donc, نبداو نحنا بالerreur قلنا نحنا le point important ولا la fonction importante de cette couche là c'est la détection d'erreur شنو هي l'erreur هي l'erreur في حد ذاتها شنو واش يصير في l'erreur اش معناها erreur بروبليم شنو لا erreur مش فما بروبليم يضيع يصير كارثة واحد فما بروبليم جينيرالمون يضيع بون ça dépend des problèmes شنو البروبليم تحكي عليه لازم تكون انترفيرونس مثلا شنو يصير وقت لي زانفورماسيون يدخلوا بعضهم لا تصير هو شنو هو سينيال قاعد يتعدى ولا لا قاعد السينيال يمشي في السيبور بتاعي داك السينيال هذاك غيان كو فما ديافوني خيط مس في خيط مثلا داك السينيال كان ان فولت تقلب ولا زيرو مثلا معناها لو بيت كان ولا زيرو عاوج الواحد سيدي فما موتور فما يحفر ولا ما نعرفش شنو ولا راديو ولا ما نعرفش انا يخدم باش تصير بخوي كيفاش يتبادل فهمت tout ça يعمل l'erreur les causes de l'erreur تاعنا soit un rayonnement électromagnétique un câblage mal isolé il fait des distorsions نجم حتى جربوها يقدموا هكا شويه يتعرى الخيط سي مشى دونك هذوما الكل سي les causes d'erreur donc le taux d'erreur اللي موجودين c'est de l'ordre que le téléphone ça va ligne téléphonique 10-5 le câble coaxial 10-7 في الفيبر اوبتيك احسن واحد فيها كان فما ايرور سي دو لوردر دو 10 تمشي حتى لوردر دو 10-12 اوكي دونك هذوما pour les erreurs mais bon comment calculer le taux d'erreur ظاهرة le nombre de bits erronés sur le nombre de bits émis قلنا نحنا وقت فما مشكلة ولا فما ديافوني فما بروي فما حاجة صارت les bits seront erronés باش نعرف انا التو d'erreur نقسم le nombre de bits erronés هلا le nombre de bits émis نعرف انا les erreurs اللي عندي donc pour معناها le taux d'erreur ça varie من réseau للريزو هات نشوفوا توا احنا عرفنا به l'erreur معناها لا اله الا الله la cause d'erreur mais كيفاش انا je détecte l'erreur كيفاش نعرف انا الريزو بتاعي دخلت له l'information كيفاش يعرف هو فيها erreur كيفاش يفيق بها براي à votre avis نرجع ونفعل على الحكاية نعم يعمل فيريفيكاسيون معناتها يعمل فما جور دو فيريفيك فما حاجة لازم شو نحب نسهل لكم الحكاية راهو في الغيزو ce sont des كيف نقولوا كانوا دي بروغرام ومحاضرين معناها pour détecter l'erreur فما حاجة أنت تحضرها من قبل tu la prépares et qu'il est à chaque fois نقول لكم في l'encapsulation peut-être ما فهمتش منيح هو الدوني في دي بيت هكا ولا c'est l'ensemble de bits مع بعضها هو البيت قلنا ما يبعثش دوني بروت باش يزيد عليها des informations عليها à chaque fois نقول لك il encapsule il ajoute des données les données qu'il ajoute هذوكم هما les données de contrôle
في كل كوش يجيب دي دوني دو كونترول اللي هو كي دي سيرفيس اللي يعملهم هو. مثلا بور ديتيكسيون دي زيرور لازم يحطها في الباكي ايزي يقول راهو البيت هذايا معروف في السنتاكس هذاك البيت تاع ليغور. كان جا البيت هذاك فيه راهو بون فما شيرور. كان جات فيها زيرو راهو في نتفاهموا نحنا. دونك فما ان انسامبل دو بيت ديدي بور ليغور نعرفوه سنتاكس معروف باهي. دونك هو يعمل طبعا شويه برك لو برانسيب دو باز سي سكون ابل لو برانسيب دو لا ريدوندونس. شو معناه لا ريدوندونس؟ يجي هو ياخذ الدوني بتاعو ماش ما ايماج واحده اخرى هذيا لطف الكور اي مش ياخذ في ليميسيون تبعني ياخذ لانفورماسيون اللي باش يبعثها له مثلا يجي يعمل عليها كالكول الغوريثم. فما ان الغوريثم دو ديتيكسيون دي زيرور. الالغوريثم هذاك باش يعطيها ان ريزولتا يعطي 5 6 من فالور. سيت فالور لا نجي نزيدها في الدوني بتاعي اوكي ونبعثها. كي نبعثها هنا في الريسبسيون شعمل هما متفاهمين. تتفكروا كل البروتوكول هكا نحطهم هوريزونتال هما متفاهمين يعرفوا يخدموا كيف يجي يقول له ياخذ الدوني هذه اللي بعثتها له يعاود عليها نفس الكالكول ويشوف في الكومبار. كان كومباريزون تاعو جات صحيحه سي بون فماش ديرور. كان فما غلط تقولوا لا يا سيدي راه فما ايرور باهي. لو برانسيب واضح شويه وي باهي. مثلا نشوفوا نحن مشكله كل الالغوريثم هذوك. اول حاجه خلينا نتعداو هذايا. اول حاجه اللي هي سهله ياسر جا قال يا سيدي نحسب انا لو نومبر دو بيت مثلا كان لقيتو بير نحط زيرو. كان لقيتو ان بير ونحط معناها الالغوريثم تاع مثلا ناخذ هذا قداش 5 0 ماشي يحسب فما 2 بيت بير ولا يحط زيرو ويبعث في الريسبسيون. يجي في الريسبسيون نومبر دو بيت باش يحسب الدوني جاتو الدوني هذا يحسب هو نومبر دو بيت هذو مرقاهم بير زيرو وهذا عنده زيرو. دونك بور لوي ما فماش ايرور. هنا نومبر دو بيت ان بير يحط ويبعث الدوني هذه الكل في الريسبسيون. يجي يعمل يجي للدوني بتاعو يحسبها ان بير وهذا عنده دونك بالنسبه لي هو صحيح. كان جات هنا نعم مادام يا اخي هذا مش اكزامبل تحفون معناها باغ اكزامبل كان جا فما دو فوت في الواحد هيك معناها كان جا فما باغ اكزامبل في عوض ما يبعث في الاكزامبل الثاني 3 بعث عمل دو فوت وبعث 5 باغ اكزامبل كي باش يحسب باش يلقاه ان بير وباش يحط زاده واحد. هذيك هي المشكله. انا عطيتك معناها في ليستوار بشويه هما بور لا ديتيكسيون ديرور. هو ديما نبداو بحاجه سهله انتويتيف هاي نحسبوا لو نومبر دو كان جاتو بير سي بون ما جاتوش مي غيالمون ما تجيش صحيحه ديما على خاطر دون لو كا كيما قلت انت زوز انات دو بيت يتقلب فرد المره او ميم طون دونك يجي يحسب هو باش يلقى لو نومبر لي بير بور لوي كي يجي يحسب هو باش يحسبهم 4 alors que l'information était هنا ما يفيقش بها هو pour lui هو ما يشوفهاش l'information هو يحسب يعمل الالغوريثم تاعو رقم pour lui c'est bon alors que c'est erroné صحيح. فهمتوا الاخرين؟ لا مادام عاودها الفاس هذا هما plusieurs types de contrôle de parité contrôle يا ربي d'erreur منهم الكونترول دو باريتي. كونترول دو باريتي اسهل واحد ما هي ما نستعملوش فيها توا مي جوست انا نعطيكم لي زيدي كيفاش جاي قال يا سيدي ما هو كي يخلط له في الريسبسيون باش ياخذهم في الكوش فيزيك باش ياخذ السينيال وياخذهم لي بيت باش يقرا لي بيت تاعو هكا ولا لا باش يحسب نومبر دو ناخذ ليكزامبل الاولانيه 501 تبع ليميسيون باش يحسب عنده 2 زوز معناها بير ولا لا يجي يحط اخر الدوني 0 بير
pour lui 0 paire يبعثك الدوني 1 5 0 1 0 يبعثها يجي للريسبتور شنو باش يعمل الالغوريثم تفهمين باش يحسب النومبر دو 1 يجي يحسب النومبر دو 1 يلقى 2 1 دونك بور لوي الريزولتا تاعو سي 0 يقارن بالزيرو اللي مكتوبه هنا اللي حطيتها له وانا في الكونترول يقول انا 0 هو 0 معناها ما عندناش مشاكل الدوني صحيح هكا ولا لا اي ولا ها وي وي باهي سبوزون انا بعثت الدوني هذا ريت هذه بعثتها له اون كور دو روت وهو ماشي في فاز دو ترانسميسيون ها صارت فما سينيال بيرتورباتور ولا ديافوني ولا اللي هي لي دو بيت هذوما ولاو 1 1 استنى هاك الريسبسيون جاتني هكا سامحني 1 قعدوا لي 1 2 3 0 فوالا الريسبسيون جاتوها لا استنى هوني شبيه فوالا هذا بعث الريسبسيون جاني هذا شو باش يعمل هو باش يجي يحسب في الريسبسيون لو نومبر دو قداش باش يلقاه رقم 4 رقم 4 بير ولا امبير بير 0 يجي يقرا هو الكونترول يقول راهو 0 وهو حسب يلقاهم كيف 0 دونك بور لوي شنو هي الانفورماسيون صحيحه ولا غلط صحيح الانفورماسيون بالنسبه لي هو صحيح دونك هذا الكونترول دو باريتي يعني با فيابل على خاطر لو فيت الباريتي بظاهري انا يتقلبوا زوج يتقلبوا الكل الانفورماسيون تاع هذا الكل يتقلبوا الكل ديما باش صحيحه ولا مانيش ناقصه تعبانه ناقصه واحده 2 3 4 5 6 2 3 زيد واحدة هنا هكا صار هكا يقبلها صحيحة ولا مش صحيحة الانفورماسيون بور لوي غلطة ثاني عاد هكا ناقصين كاع نورمال غلطة مادام خاطر 5 ماهوش هكا صحيح كاكا صح فوالا يس نقص 0 فوالا Donc, le contrôle de parité, je dis ma frère. Mais c'était une première idée pour savoir qui fait gérer l'erreur obtenue. Ça n'a pas marché. Donc, on a fait le même principe, il y a la redondance. Bon, tu as des exemples, donc, on a un CRC, نستعملوا فيه فما زوج CRC و checksum. CRC شو يقول لك هذا CRC؟ استنى اسهل مازلنا وقتنا احنا شوي باش يولي اخر تشيكسون اسهل استناني باش نجمو نكملوه يقول تشيكسون شو يقول لك في تشيكسون يقول لك هذايا ليميتر تاعي اوكي يقول لك مثلا تشيكسون ان 8 فهمت هو يقول له تشيكسون 8 تشيكسون 16 يجي يقسم الدوني بتاعو 8 بيت ويجمعهم الكل يجمع لي بيت كل واحد مع صفر مع واحد مع صفر هكاك يقسمهم 8 8 8 مثلا تشيكسون 8 ياخذ الدوني بتاعو هي مثلا على 16 يقسمها 8 8 ويجمعهم كي يجمعهم لسوم يعمل الكومبليمون بتاعهم ويجي ياخذ الكومبليمون ويزيدوا للدوني ويبعثها كي يجمع هو جمعها الكل مع الكومبليمون شنو يلزمو يلقى كانوا صفر سي بون باش يجمع هو والكومبليمون بتاعو باش يلقاها صفر كانوا سي بون صفر سي بون سينو راهو غلطة هي ولا هاو اكزامبل ما فهمتهاش مدام هاي on suppose هالبلوك هذا 6 بيت 8 au niveau du récepteur شعم 8 هذا يجمعهم هكا ولا لا تبع فيا
يعمل لا سوم يعمل الكومبليمون بتاعو يجي في الدوني ويحط الكومبليمون معاها ويبعث هذا الكل والدوني. ما قلنا نحن دي بيت دو كونترول نبعثوهم ولا لا؟ نبعث داتا بلس بيت دو كونترول ونبعث هذاك الكل. كي نبعث هذاك الكل في الريسبتور شنو باش يعمل؟ باش يوليو عنده البرو بلوك هذايا الدوني بتاعي وهذايا البيت بتاع الكومبليمون. كي يجمعهم يلقى يعمل كومبليمون كانوا صفر سي بون، كانوا ماهوش صفر راهو فما ايغور. معناها يجمع الواحد اللي وصل له مع الكومبليمون تاع الاصلاني صحيت. اي معقوله. اي فهمت. هذه تصير فيها دي زيغور راه مش كيما الاخرى. وهذه اللي بها توا معناها فما تشيك سوم يخدموا بها ويخدموا بالسي اف سي. هما الاغاها هما اللي حقيقه بركه حقيقه نعطيك شبيه مش هذا الفيشي ذولي غالط بعثت لكم دقيقه. ها مثلا يخدموا بها. فما هذه تشيك سوم 8 تشيك سوم 6 فما واحد اخر الهاش دي ال سي الاي تي يو. فما هذوما دوتر سي ار سي حتى تشيك سوم يخدموا بها مش برشا اما الاكثر سي ار سي نخدموا بها. سي ار سي 8 و 16 يخدموا بها اكثر. شنو هي مدام بولينوم؟ انا باش نرجعوا لها ما باش نرجعوا لها. فهمناها هذه تشيك سوم اون فا فيغ دي اكزرسيس لا دسو راهو. مادام كان النمبر ما يتقسمش على 8 الاخر نخليه 4 ما يقلقش. لا هو يقول لك تشيك سوم 8 تشيك سوم 16 انت وشنو يقول لك؟ كيبدا انقص تزيد دي بيت ادغوات تزيد دي بيت. اي معناها كان هو باغ اكزومبل جاني 12 بيت على سور 12 بيت ناخذ الاولى 8 والثانيه ناخذ 4 ونكمل 4 0 صحيت هكاك ادغوات. اي هيك اش قصدي. لا خالك قسمتهم قلت لي 4 قعدت نحسب في 4 شنو سي بون. هذوما الكل دي اكزرسيس تفهم لو برانسيب دو باز. دونك تشيك سوم يجمعهم الكل. تشيك سوم ان يقسم دي ان دي بلوك دو ان يعمل لا سوم يعمل لو كومبليمون يبعث لو كومبليمون في الميساج تاعي كي يخلط يجمع مع الكومبليمون كلها معناها هذيك يجمعهم ويعمل الكومبليمون تاعها. كان لي زيرو سي بون كان ماهيش زيرو راهو فما ايغور. وي مادام على الريمارك نتاع نعيم هو كي باش يقول لي تشيك سام 8 معناتها ديجا البلوك اللي باش يعطيهولي تقسم على 8 ولا لا ينجم لا نجم بلوك 8 ونعاود دوني بتاعي على 15 14 23 معناتها يقعدوا فارغين ولا فرات نحطهم. فهمت كمان لهم دي زيرو سي بون حتى هكا. مدام هي قصت عليه كونيكسيون في الاخر كيف يعمل مو تشيك قلت يعمل تشيك سوم معناها يعمل السوم. لا يعمل السوم بعد هيك يعمل الكومبليمون في الريسبسيون يعمل السوم وبعد هيك يجمع كي عاودي شو هاي في الإيميسيون يقسمهم دي بلوك يعمل لا سوم ويعمل لو كومبليمون. هاك يعمل لا سوم اي لو كومبليمون يزيد الكومبليمون بتاعو في الدوني. ريتها معايا؟ ايه الريسبسيون ما جاتو هذيك يجمع ويعمل لو كومبليمون كانوا صفر فما ايغور. كان انا هكايا فما ايغور بدلت هنا مثلا بدلت لي دوني هذوما كي نعمل لا سوم باش نلقاها غلطه ماهيش كلها دونك il y a une erreur. كي تعمل لو كومبليمون تلقى ديفيرونس زيرو. سي بون سا فا ميرسي سا فا سور سي بون. مدام وي المره الجايه تورينا وقتاش هذا معناها في الديكا وقت اللي هذا ما يمشيش يكون ايغوني. ها بعثك بدلتها. لا نقصد معناها ماهوش فيابل على الاخر معناها مالغريت الميساج ترانسمي مريقل هو يقول لك والله عندي مره لقيتها ان اكزامبل معناها خلط باش يجي كله زيرو هو ايروني والله تفركس علي ما لقيتهاش
الدنيا هذيك سيغار باش تلقى فيها ايغور مي موجوده ليغور موجوده راه والله انا لقات نحطها اكزرسيس ما عملنا اكزرسيس وبعد والله من بعد ما قديش دائما ميرسي je vais voir نزيدها في تي دي كنحط ان اكزرسيس في تي دي دونك هذا فيكسون سي با اوسي ديفيسيل قلت لكم كلهم سون دي فونكسيون راهو ماهوش حاجه صعيبه هي الشنيه في الاخر ليماج وقت تولي كومبليت كلها كومون جيري تو سا وقتها تولي تصعب شويه كومون جيري تو سا مشكلتنا في الريزو من بعد كان فما ايرور كان فما ديبيت طايح كان فما مشكله pour détecter tout ça هذيك le problème majeur فهمت et surtout توا عندنا plusieurs internautes ولا plusieurs معناها utilisateurs end user وعندنا الكلهم les utilisateurs كلهم pratiquement كلنا نستعملوا des applications temps réel معناها تقول application temps réel تحبش تستنى انت حتى سكون تحب ليكرون تاعك تبع دروكات تجيك فهمت حتى بالفيبر اوبتيك انا فما مشاكل مش معناها انت حطيت فيبر اوبتيك معناها امورك واضحه مش معناها حطيت فيبر اوبتيك معناها سي تفرج في فيلم رايد ولا ساتي رايد سا ديبون من الوقت سا ديبون انت فين سا ديبون مش معناها حطيت فيبر اوبتيك حطيت ماهيش المشكله في الغيزو توا ما عادش مشكل في بوند باسونت هكاها فما او دو لا دو لا بوند باسونت فما حاجات اخرين اللي هما سكون ابل لا كاليتي دو سيرفيس من بعد فما دوطخ ميكانيزم نحنا الحقيقه باش نقدروا نخدموا بازيك انت ما قدمنا توا في الفاز هذه ارتحنا منها به نكملوا البارتي الاخرى مازال عندنا وقت فين مدام فين الوقت في الوقت ديجا زدنا ربع ساعة هي جوست سي ار سي هكا بارتي هذيك تنكملوها ونحضروا تنشوفوا كيفاش وقتاش نعملوا ونبداو في غدوة حق نقراو غدوة نقراو اي غدوة نقراو كور مادام 11:30 اون في كامل اوكي اون ليني اوكي خاطر نبعث توا الغيونيون دونك 11:30 ما نكملوا البارتي هذه تاع سي ار سي نشوف نكمل شي بارتي واحده اخرى ولا نعملوا ان اكزرسيس دابليكاسيون جو في فوار عاملين اكترسيت خلينا نفهموا مليح تنشوف انا و اون فا فوار دونك غدوه ان شاء الله 11:30 نكملوا البارتي هذه سي بون اليوم فهمتوا فما دي كيسيون سي بون مدام انت هو عرف فما ايرور ولا يوم بعد يعني من بعد نحنا مش نشوفوا من بعد اون برينسيپ فما كوريكسيون ديغور نصلحها هي الايغور شفت انت كي تبعث الدوني بتاعك ما نعرفش انا نيواج معناها في الريزو بتاعك انت كي باش يمشي من روتور لروتور هكا ولا لا تعرفش عليه فين كل روتور باش يخبي اون كوبي دو لانفورماسيون اللي انت بعثتها كوبي تقعد وقت معين تايم تو ليف تقعد وقت كان صارت ايغور اسهل يعاود يبعث لانفورماسيون هذيك فهمت مش باش تعاود تبعث انت مثلا ماش انا تعمل ترانسفير دو فيشي باش تبعث فيشي كامل ترانسفير ولا وهما دي باكي ما باش يتقسموا نجم تصير في ايرور هما فما ميلي دو باكي تصير ايرور في دو باكي باش تعاود تبعث انت فيشي كامل لي دو باكي ذوك باش يتعاودوا غو ترانسميسيون معناها لا كوريكسيون d'erreur la plus simple c'est la retransmission Enfin, une correction, mais c'est rare, c'est complexe, c'est très complexe de corriger l'information. Généralement, le mémoire cache, d'accord, le routeur a une image, une copie des paquets qu'il a été, qu'il a envoyé à Audebas. Il va les retransmettre. Tu m'as pas de chez moi. هكا ولا ما سمعتكش احمد اخر مره فهمتني ولا يجاوبك ولا لا فهمتك ميرسي قلت لك معناها لي باكي هذوما اشاك فوا وقت اللي انا نعمل ديتيكسيون فما ايرور شنو لازم نصلحها ولا لا جو دوا كوريجي سي ايرور لا كوريكسيون
Oui. تسمع فيا؟ الصوت كان ما يمشيش. انا حسب ما فهمت يعني من المره الاولى. لا الاورديناتور باتري فابل تقص عليه الاورديناتور. نعملوا غوترانسميسيون يعني وكهو. نعملوا retransmission. تاع لي باكي الايروني يعني. Pour les paquets erronés, c'est plus facile de faire une retransmission puisque à chaque fois, on a une copie موجودة في الروتور. آخر كوبي معناها آخر باكي تبعث ديما عندي une copie تقعد وقت معين وبعد تتفسخ. Donc la retransmission, c'est la façon la plus simple de corriger l'erreur اللي عندك. Est-ce qu'il y a d'autres questions? C'est bon, madame. C'est bon. Ben, mais là, on se voit demain, Inch'Allah. Ok, Inch'Allah, madame. Ok, merci à vous. Bye bye. À demain, Inch'Allah. Bye bye.